شنو هو الشيطان؟ هو عبارة الإنسان أحيانا يشعر أن أكو عنده قوى شريرة وعنده قوى خيرة. أحيانا تلقى الإنسان تصير عنده نفحة من نفحات الله، يهتدي للخير للعمل الصالح، وأحيانا لا، يجد في روعة ميل إلى الشر. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. علي عبد النبي الزيدي كاتب هذه السيرة، وقد أقتل بسببها بأي لحظة من قبل الشيطان، أقصد شخص على شكل شيطان. مو قلت لك ارجع. حيدر. هاي مين هاي الخطط؟ مين تجي؟ بس وياك احنا هسه مو نحن هذا الابليس ما الله يفكنا من عنده. لا اله الا الله، لا اله الا الله. هاي شلون؟ يلا يلا، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هاي شوف، هاي اعذار الشيطان، اعذار الشيطان يخليه يسوي الذنب. ابليس شاطر يعني، مرات عليه كل يعني، تخيل من ادم ليومك يشتغل، ماكو سالفة ما خاطره على باله، كلنا يعرفها. يعني المؤمن اقوى من الشيطان. هذا اللي يقول والله انا شيطاني قوي، يكذب هذا، يكذب هذا يكذب على نفسه ويقنع نفسه انه يصدق.